اليوم ان شاء الله غنعطيكم انميات اقتبست ثقافات ومدن وتقاليد مغربية في عالم الانمي بواحد الطريقة واعرة بزاف. وغير بلاتي، هذا ماشي نفس الفيديو اللي حطيت قبل 6 شهور. هادي غادي نحط دوك الانميات القدام مع انميات وحده اخرى، وغيولي عندنا في المجموع شي 16 انمي بان فيهم المغرب، سواء هضروا عليه ولا اقتبسوا منه. هادشي كامل غتشوفوه في هذا الفيديو. ويلي تكون معنا اكامي غاكيل في حلقة 22 من ورا ما ودعات اخت اكامي، بين واحد الجيش كامل هازين ال drapeau ديال المغرب، بغاو يهجموا على الامبراطور اللي داير الفساد في الدوله. في One Piece كاين عندنا جوج اقتباسات. الاقتباس الاول، البوابة الرئيسية اينيس لوبي، اقتبس اوضة من باب بوجلود في مدينة فاس، وماشي غير الباب بوحدو، حتى الشكل ديال تصميم الديور والمباني اللي كاينه لداخل مقتبسة من المدن القديمة في فاس. والاقتباس الثاني، الملكة مورورون اللي بانت في مؤتمر ريفري عند مملكة سميتها طاجين، سميتها والقفطان اللي لابسه والجلابه ديال الحارس الشخصي ديالها كلهم تقتبسوا من المغرب. انمي موشوكو تنسي، والدين روكسي كانوا مجموعين كيطيبوا في الطاجين المغربي، والقريه اللي ساكنين فيها واخدينها من ورزازات ومراكش مع لمسات مغربية اخرى. هادي واحد المانجا خاصة بالتذوق ديال الحلوى، كل فصل كيبقاو يديروا اشهار وقصة لشي حاجه. وفي واحد الفصل هضروا على يوغورت فاكهة زبادي مغربية من صنع شركة يابانيه، هذا هو دانون ديال الناس السبعينات. في ال opening الثاني جوجيتسو كايسن بانت واحد اللقطة لشخصية يوتا في انحاء مدينة شفشاون. انمي صراع الطبخ هضر في واحد الحلقة على المطبخ المغربي، ان الحامض والليمون عنصر اساسي وحاضر في اغلب الماكلة ديالنا. المهم كانت مسابقة ديال الطبخ وربح فيها خونا باستعمال وصفه ديال الحامض. انت تفهم ذلك عندما تقارن النضارة والهدوء، انه موسم من المغرب. انمي بانغوا هاي واي، تقريبا في الاحداث الاخيرة ديال الفيلم كيتجاوب البحر مدينة شفشاون برسم اجواء هربانه، حتى من المكانة ديال الضو ما نساوهاش. فيلم زوين بقصة غريبة كيخليك تعيش واحد الاجواء بحال كتفرج في شي فيلم افلام ستوديو كيبلي. في انمي بوروتو تقتبس حرف الزاي من الامازيغية اللي كيتوسط العالم الامازيغي باش يولي شعار عائلة ساروتوبي وشخصيات كونوهامارو. انمي فصل الاغتيال، في حلقة 9 من ال saison الثاني بانت واحد اللقطة قال فيها كارمان ناغيسا: اش بان لك مورا التخرج نمشيو لتايلاند ولا المغرب؟ في انمي جينتاما كان ساكاتا جينتوكي كيعاود على واحد القصة لواحد الاميرة عندها حصان بيغاسوس سميتو جابو. كانت الاميرة كتصوني على العود ديالها كل مرة الشيكول، مرة ما نقدرش نجي كاين شي اسباب كيمنعوني، وشوية قال لها طاحوا لي قروني في المغرب ما نقدرش نجي لاسباب امنية. ترى اللي ما فرجش في انمي جينتاما مزيان نص في عمرو. انمي كيزوكو اوجو، في حلقة 8 سافروا مدينة شفشاون على قبل انقاذ شي شخصية بحكم معرفة ديال شي طبيب تما. الحلقة بينات لينا مناظر مرسومه بجوده عالية اللي عطات الانمي نكهة مغربية وجماليه لمدينة الشاون. انمي هوكاغو سايكورو كلوب بانت فيه لعبه لوحيه خاصة بمراكش، وهي لعبه واقعية تتركز على التخيلات، كيلعبوا فيها من 2 حتى 4. اللوحة كتمثل متجر مراكش، وهدف اللعبة هو انك تولي بائع في المتجر. انمي ارسلان سيركي، اقتبسوا المعمار والزليج والنقش والزرابي من المغرب، وشحال من معالم معمارية حطوها كترمز للثقافة ديالنا. انمي كيدار restaurant، هذا انمي رعب ديال الدراري الصغار. في الحلقة 9 هضر على قصة زوجين من المانيا دوزو شهر العسل في المغرب، بالضبط في مدينة مراكش. جابو يصور خونا مرتو في جامع الفنا هو يلقاه غبرات الشمس. ماستر كيتون، في الحلقة الاولى هضروا على واحد الشخصية هربات مع البوليزاريو في الصحراء المغربية، ولكن جاو لهم القوات المغربية وناضت بيناتهم الحرب. هذا العمل هو واحد من تحف ناوكي اوراساوا مؤلف مونستر. وكيف العادة وبحال ال version الاولى غادي نختموا الفيديو باعظم انمي اقتبس من المغرب وبالضبط مراكش، كوبوي بيبوب. بين شي تفاصيل واعرة كالبلاكه تاع سيدي يوسف بن علي وسبايك فاش بقى كيتسركل في المدينة القديمة، والعيالات اللي لابسين الخراقي والخمار والقهوة تاع افران، وداز هو والسي رشيد لسوق السمارين. شفنا المآتم المغربية والمناظر الخلابه والسينمائيه، زيد عليها داروا ثلاثة ديال الاوسطات مغربية في هذا العمل التاريخي. والحاجة اللي عجبتني اكثر هي الفريق اللي خدموا هذا الفيلم مشاو كاملين لمراكش باش يقدروا يرسموا ادق التفاصيل من المعالم والتراث المغربي.